أربعة جزء جوبا كأننا قمت كوميتي عودة يكايدو تحركة صوهاتيو كم ذكركم مو حزب تاير تربح يكون حزبنا تتك أمايد يخون الله كتتلن دقة النولو جوبا بيت مخرنا كايد تلمنا هاللونا سلطناتنا هاب وتيتام بيت مخري كتتلن كتر المكياديا فلاي بو وردان كتمان أنكر من قصة هاللونا من قد كلونا تدقاقي فينا نسرح تزي تدقاقي فينا جن تبتاتنا إنا نغري استبتن حيل خاب نبعلو يربحن نهزبه يربحن نتقرايون يربحن أفتي أبالات بيت مخرن نفتم مرارحة بيت مخرن زنابرن يحاسا وفلالاي قالس مسارت غيركام حق مسارت غيركام مفتحة خمين يرنام تفلالي تحساس وفلالاي انتهاي لنا كمي غيرنا نفتحون يرنام ناي تحساس ناي بيت مخرن زلنا رديت حادا نمخان تاي قبر نيرتو متحاوركم تزيون حادا نقر قمقم اللو أبغى بقى بيت مخري تو أبال بيت مخري كختت تو أبال بيت مخري ناس عن جلس إن كوينو خجمجم ناس عن جلس إن كوينو نهز بحطه كقرب كماي نيرو إلناون كنجم لنا جوبا تات بيت مخري تتخيلوا مستنايك أدمنا مزازنا أنت خوينا جن مستهلو كنا تات النار دادنا كنرئ لنا كاوت أبي تات مرارحة بفلايك عم تحاور كوميتيت أبيا عم دقاف كتتلن دقافنا عم هاب ساتومون صرحون كصرحو عبي مسرح تاينيرنا كاب كالوت أبيات المخري تمكرو لمدين الموساد كمين يمثل قدم تفلطوا يخم بيت المخري بجات يمدب بكلاستر بحوار كوينهم يقمقموا يمهاري امنيرهم خز لنا متحاور كوميديس تمكرو نموساد لمدين موساد كندينا يدلوات نيرنا كما يقرنا تمكروتاتو زي وصلنا بأكل ولا نبجت حسرة انتهاليو بستفل عليه من قدي توفاينت نيرنا دو تمكرون موساديلنا ون كجمجم خلالوت متحاور كوميتين كالاتون أوزي ليت العلو مستو زلنا يو هلو كنتات شبوط بمقبار تبيت مخريت كالاوي عقمك عبي باقوا ممرح كالاتون مستو تلملون دي نايتي بيت مخري تتلمم فتصام كمين نيرنا يلون ازي افتمتق على المعرفت ناسات ومتحاور كوميتي بزي نزيهم تندمر بيلو أبزيهم زيت أنا كارن نيرنا وزي كفتات نيرنا يلو كجمجم اللو مالتي كاو بقوم كوميتي خرّ يزقبوا أما جمجم نبتفاتون ولو أتي كم متحاور كوميتي لو حد قوم كوميتي والنايب على مصر حتى جمجم ولو موزع عمتزي تانا مجمر يا جمجمهم بتلم مسارات كتتلن كتر المكياد كل ميلاتاتن أجواباتن نتك أمدون نيرنا كم تنفلتق تتلن كترنا مرد أتات مسريت كأيو مرد أتات كاول تفل على ميلاتاتن الجواباتن كنت كملنا كمين يرنا يلوم بعلم يمزيل الجماجم تم حد قومت كوميتي ننا بعلم 4 يوم قومت كوميتي خجمجم اللوم مالتي أبلات قومت كوميتي نتو مدب ملكيتهم زنورهم توفاينتن مكللاسن نتو مدب كبرهيب كان مسرح كلهم قومت كوميتي لتمتعتنا عقم دنيرو ميل كامر أي قالي أمرد أبعرس أمنة العلو كله خجما جم كله نفتح مع أكل لتل كتاتل وسيكتر كتاتل وكله بعرس أمنة دنيرو ويس مسخخاف أفسقات لتمسرت إنيرو زيون كجم ولا كاو نهز بدم تخين كا نايت بيت قومت كوميتي خلت يوم كمان مع على بيت مهر نهز بدم يوم كم ناي بيت مهر أنا بيت مهر دم تخوينهم يوم لك على سون نازي دمت خوينهم دويك على سلو نيرهم دلون كري وكخل اللهم كاو بروجيكتات مكتتال عنتون ترعو يهون يركم توم بروجيكتات بسو هفتو يخون بزي منقستو أكالات بمنقستي بهزب على التواصل أبت أبيات خون أو وردا أو كتمام كما يكتاتلو نيرنا توم بروجيكتات مرأيا ما بقسو زخون تقوام كوميتي نيرو حد قومت كوميتي مسكترات زلوم ركب كندينا يلوط ونيرهم كندينا كتسمع النت نيرو
ينعقد يوم نيرم كبري وهاوم دنيرو زبلون مرأي كدلي بدم رفت ختتلن قطرنسي كاب سقات نصا خوينهم نصانتهم حليهم يكايد دنيرم كلهم دبل مرأي يدلي كاو طابياتات قومت كوميتيو ننابعلم اللو ኢኮኖሚ ይኹን ንጸጥታን ምሕዳርን ካልእቶም ምስተን ጣብያ ቆምት ኮሚቴ ዝነበሮም ርክብ ኣብ ምድግጋፍ ግብረ መልሲ ምሃብ ጸብጻብ ምልውዋጥ እትና ኣስዋላ ናይ ስልክ ሓበሬታታት ምሃብ ዝነበሮም ምድግጋፍ እንታይ ይመስል ኣብ ጣብያታት ቆምት ኮሚቴ ዝነበረ ክፍተት እንተስ ብገምጋም ድዩ ብግብረ መልሲ ድዩ ብስልጠና ድዩ ለምድጋፍ ዝነበረ ጻዕር እንታይ ይመስል ብክትትል እንደገፍን ክኸውን ይኽእል እዩ ብድምር ኣብዛ ዓመት እዚ ቆምት ኮሚቴ ሒዞሞም ዝነበሩ ኣብ ትልሞም ዝተኻተቱ ኣብዚኦምን ዘይነበሩ ግን ምስቲ እዋናዊ ኩነታት ልጣዓም ታይ እናገበሩ ነይሮም ታይ ከም ጥንካሬ ይወስዱ ታይ ከም ክፍተት ይውሰድ ዝብል እዚ እውን ትቋም ኮሚቴ ክግምግም ክኽእል ኣለዎ ማለት እዩ ካብኡ ናትኩም እዩ ከም ቤት ጽሕፈት ቤት ምኽሪ ዝካየድ ገምጋሙን ኣሎ ናይ ባዕሉ ዝኽኣለ ሓደ ትልሚ ናይ ቤት ጽሕፈት ንስኹም ኢኹም ትጠምርዎ ቤት ጽሕፈት እውን እዩ ናብ ማእኸለ ዘሰርዕ ካብ ምድላው ትልሚ ጀሚሩ እስካብ መወዳእታም ገምጋም ከመይ ነይሩ ትልምና ይግምገም ዶ ነይሩ ኣፈጻጽማ ትልምና እንታይ ይመስል ኢሉ ቤት ጽሕፈቱን ክግምግም ኣለዎ ካብኡ ናይቲ ቤት ጽሕፈት ናይቲ ቤት ምኽሪ ሓፈሻዊ ዓቕምን ክእለትን ከጠናኽር እዩ ቤት ጽሕፈት ተጣይሹ ዘሎ ኣብ ቆምቲ ኮሚቴታትና ዝረአ ድኽመት ኣብ መተሓወር ኮሚቴ ዝረአ ክፍተት ኣብ ጣብያታት ዝረአ ክፍተት ንምምላእ بعقم كألتنا لا انتاي نسرح نيرنا انتاي كفتت نيرنا عاوزي لمنتا ايو كفتت تفطير لنا ونزي خنقمقموه كأللنا كاو بقومت كوميتي زكاير سرعات كتتلن كوصرنون موياو دغاف مهاب تو ركاب زلنا وحد على حيل سبيخون نتو قوم كوميتي فلاكم تنفلطو خزي زلنا عنتو تلعلو نيركم بزع عمد زغبر ايو مبزحتو غباريو شماغل ايو نزي بمويا خدغفلو نزي ام مويا بمدغاف تاي نمسل نيرنا زبلوني خاوت ابياتات بيت مخري عبيتو تكالو عقم نايت ابياتات بيت مخري ام ملا بيت صحفتي عبي سرح لسرح كتتل اندغفنون زكايد قومت كوميتيون يكايديوم قنت عبيت بيت صحفتي نتابعات تكالاو عقمن تكالاو قمنا خلون تاينا قبرنا متينا كفتتن نفولتو دينا عوزيتات زنبرنا تنكارن كفتتن تأيو خالي نتابعات ببقوانو تتساقم أكيب كاي كونن نحمتو تبقو تموكرونا بقوانو زرعنا يودخمت كأرم ناي قبر ملس سرعاتنا عكيبنا مخات تاين مسل عوزيتات تاي تنكارن يرومنا تاي كفتتن يرومنا لنا كنرهن كألا لنا كاو كتتلن دقفن تكايديهم زمات ألوت خنتايو كتتلن دقفن بمقوارنا تعبياتات كندينا يلويتنا تاي كنقبر نيرنا لولون كقمقم نيرو كاو فولي دقف زاليوم قومت كوميتي 4 يوم بمعرى يكونكم تدقفوه مخنيات ملعق مثل زيل اناتهم فولي دقف زاليوم قومت كوميتي نام مخا نوم نادقف كام مخاد تاي نمثل نيرنا زيون مرأي خالي تبيت صحفة عبي سرحو مس أفقوا بمرددا مس منقستون زي منقستون أكلات ركبنا فتركا بماتيريال بلوجيستيك ببجت حجز المقبار عبي يسرح له أوزي كان سرح دونيرنا تايني مسر ركبنا مسنا دق أكلات مس إني جوز كون خل مس محورات كون خل أوزي تات نوعلنا ونقام قل لمن تعينا خم ولا يجورنا أنت جيرنا خمين التناخرو ندحر كفتت نيرنا لم تايلي سرحنا لناون نقام قمو بدمر مس ميدياون وبايخ كايد كله صبوات بروجكت عدات غور كله قومت كوميتيتات صبو صراحتنا بيت مخر تحلي مثل بيت مخرنا معباي مس ميدياتات ركب كفتر زلوت بيت صحفتي مثل بيت مخرنا ام معباي تاين مسل ولا نحناون بكل الدرجه انفورميشن كل نصرحوا نبرنا صراحتي بكل الكفلات ام مقبار مثل بيت مخرنا جن صبو مثل خلو ام مسرح تاين مسل نيرنا مس ميديانا هي زبركب صراحه مالتي غبايتات بيت مخري وانا نتوالات متحاور كوميتيون يغمغم يلنا عندنا تبيت صحفه بيت مخري جن قالوا غباي كتحازم مغبار ام صريت يكون مچو اداراش ناي مستخخال مصوعاتات ام مكياد اوزي غبايتاتنا عود كخونو كان بيت صحفه تاي نغبر نيرنا اوزي تاي كفتت نيروم نايلنا اوزي كنغمغم لنا خالي ون مستناتنا اسرح مستناي بيت صحفه عمام مستناي مياو دغاف عمام الزابينا اوزي غمغام
خنقبر لنا مالتي وز متقالل المعراف إنه وز متقالل المعراف بدمر بسلست يوم تايوم متحاور كوميتي حادث بعلو زخاله ناي بيت مهر أكاليو قومت كوميتيون بعلوم زخالو ناي بيت مهر أكالاتيو تبيت صحفتون زي تكا ناي بعلو تكبار زلو حدا أكاليو سلست يوم كن دمر ناي سلست يوم دمر وطيت نتو بيت مهر دخم لخ قوري خل تنكر لخ قوري خلي مالتي إنها سلست يوم سقمقمنا كم حدا ناي تكال أمنتاي مردد أحمد صحلنا مالتيو حدا سرعات كتتلن كوترنان كمين يرلو معمد كما يتصلوا يفتر نيرو خمي جرنا بتل مسارات نصرحو نيرنا إلنا نقمقمو بخال أي كعام بيت مخرنا أمنقص أبيات عيو زلو صعنتو مفتار تاي مسل تقبل النتو ليجت مسينو لو مالتي صلوا خم كرمو يفتر اللودي أمن تم أيناي أبيات عيو يوم زقبول النتو بيت مخر إلكاون أو زي دمرو بقالوتان بقاونتان كقمقام كخلالو مالتي خالي مدبات بيت مخر فولي القورة خل جزيو نالعلون تاينا بولك السرح يكونين أي بيت مخر سراح بوجل أيو بكوميتي أي السرح نات كوميتي يكون توجل يكون توادي دوم مسرح تاي يمثل قومت كوميتي بحوار توادي دوم خدو تمتحاور كوميتي توادي دو خسرح أوزي زنابرنا مدققاف متحللاي مكببار تاي يمثل يلون تمر بيلو مرد أعتقد حسك خل الله كاو بيت مخر ندحر حالي لعلنا حقي زخبر سلام انت تاني الخبر لعل كل جن لعلنا حقي خبر تاي نقبر نيرنا لعلنا حق منقستك خبر تاي يمثل حتى هزبك من لس تاي الناس رحنا نيرنا تاي كتمليسو منقستي وردانا يبعلو زخاء لمنقستي كتمانا يبعلو زخاء لمنقستي تنكرر منقست خوينو وردانا كتمانا منقستا وقل قالوا تكب انت وتي تمتينا تاي يمثل قمقامنا ازيون كرأيك خلالو كاوتا عباي نقر محدارة بجتنا ايو محدارة حفتنا ايو ركابات اوديت كمي نيروم نايب علينا قمقام بوليتيكا وقمقام حفت محدارانا انتا يمثل زيلناون بعلا زخالات زياحت قمقام اللوها مالتين كاو خمكالي طابياتات بيت مخري من كمي اللوها تاي كوين دخيمن ابزي اتن عنتو الفتشناين ازي انون تمر بيلنا طابياتات بيت مخرنا لنا نقمقم مغنياتهم طابيا بيت مخرون مدرخ سلال هلونا مالتي بدمر أبا مرارحة بيت مخرط أبيا زلنا صعنتو مفتار ذلو مريحنات نتو تكالم ممرح أنا احنا ونو من مدقاف قطع لي أبيا بيت مخرس انتاي لو تمتينا تاي ترفنا زيون دمر وطيت كنغمت لنا مالتنا دحار تدميرو جين بيت مخرناس آمنيتا بحزب اللودو آمنيتو خفتش كخل اللو بزح درقوا عقوا لهم تطولوا ولا لهم فرقوا بيت مخري فرسل ولا له فرقوا بيت مخري ناتي متشوت يخون ولا له فرقوا بيت مخري ترجم زي يقول لك جورز خلا أكل له فرقوا وانتو بيت مخري بناي معلو تجمعون تجزأ يكونوا منهم كاف رح لتجلل له فرقوا ناي بوليتيكا قرقص متشوت الخون له أنا ودمر بيلنا جن كلنا حزبي تايو لنا نيرو أفتو بيت مخرسين تاي أمنيت الله تاي كخونلنا كنكونل إناز دلزل زي دمر بيلنا حارتهم لقمقمناين أوزن توسنا شو منتظبها زخونا نتوتات صمو قبلنا نتحزو مالتنا كاوزي لصمونا يخا نتقصالي مدلاو معرف نتقملو مالتي خازي توزعبه يخا تايو افتو مدلاو معرفي خازي مدلاو معرف مالت تاي مالتيو قمقمنا تمر بيلنا هم تنزرناين تنكارنان كفتتنان فلي يبيلنا نتحزلو إيو مالتيو ازي ترايون يكونن تلمون ندالو اللو أنا خزي أم مدلاو أنا مجمر أسرح مدلاو تلميو مدلاو تلمي كافتو قمقام يزجمر already تي قمقمنا لنا تناي مدلاو تلمي حدا معرف ودينا لنا مالتي هذا هو تعينا نقبر أفتو خندال لنا تلمنا كل جيزي كنرسو علي قبأنا بحقا من قستيز تهاونا تقبار حلافنتن تأيلنا كل جيزي خنذكر لنا بحقا من قستن قالوا تحقتاتن توم نقولنا تتقص نورو مالتيهم كاو أفتو متقال المعرف فلاي أفتو تمر بيلنا زرقنا يوم تاي يمثل لي رتبيت مخري أوزي يوم مسمح لخاتاتون تنكارت راي كونان كفتت راي كونان نبل محلخاتاتنا ونفل يوم بفلاي عبيت محلخاتات كاين سرح زقورنا ونوم
ክንክእለለና ማለት እዩ ካብኡ እቶም ዓበይቲ ፀገማት እንብሎም ኣለዉ ኸዚ ናይ መነባብሮ ፀገም ክኾን ይኽእል እዩ ናይ ሰላም ፀገም ክኾን ይኽእል እዩ ፖለቲካዊ ዘይምርግጋዕ ክኸውን ይኽእል እዩ ልዕልነት ሕጊ እቶም ዓበይቲ ንቤት ምኽሪ ፈተና ዝኾንዎ ንህዝብና ፈተና ዝኾንዎ ፀገማት እውን ፈሊና ክንፈልጦም ኣለና እንታይ እዮም እቶም ዓበይቲ ማሕለኻ ንህዝብና ዝኾንዎ ብድሕሪኡ ኣብቶም ፈተናታት እንታይ ክንገብር ኣለና እዚኦም እዮም ንህዝብና ፈተና ንኦም እውን መደብ እንትሕዘሎም ማለት እዩ ከዚ ንኣብነት ናይ ሰላም ፀገም ኣብ ወረዳና ኣብ ከተማና ከመይ ጌርና ንፍትሐዮ ኢልና ክንፈትሖ ንኽእል ማለት ኢና ካብኡ ከባቢያዊ ጭቡጥ ኩነታትና ትልሚ እንታይ እዩ ኩሉ ግዜ እውን ትዝክሩ ኢኹም ነባራት ኣተሓሳስባና ቤት ምኽሪ ዓለማዊ ክኸውን ኣሎ ሰፊሕ ክኸውን ኣለዎ ኣተሓሳስባና ኣፈፃፅማና ግን ከባቢያዊ ክኸውን ኣለዎ ኣስፊሕና ንሓስብ ኣተገባብራና ትልምና ከዓ ግን ትልምናስ ከባቢያዊ ክኸውን ኣለዎ በቃ ነታ ከባቢና ነታ ከተማና ትመስል ትልሚ ክትከውን ኣለዋ ማለት እያ ካብኡ ትነዳልዎ ትልሚ እውን በብእዋኑ ተተኻኢሉ በብረብዓ ዓመቱ እናተገምገመ እናተዓቀነ ፀገምና ጥንካረና እናርአየና ክኸድ ብዝኽእል መንገዲ ክቕመጥ ኣለዎ በቲ ስማርት እንብሎ ነገር ክዳል ኣለዎ ከምቲ ትፈልጥዎ እዩ ካሊእ ክህልወና ይኽእልን ከዚ እውን ንደልዮ ዘለና ጥንኩር መንግስቲ ክህል ኣለዎ ብታሕቲ እቲ ጥንኩር መንግስቲ ከዓ ንህዝቢ ዘገልግል ክኸውን ኣለዎ ለማስ መንግስቲ እንተኮይኑ ልዕልነት ሕጊ የለን ዝኾነ ሰብ ይክዕንድረልና ነዚ እውን ዋናቱ ቤት ምኽሪ ጥንኩር መንግስቲ ክኸውን ከሎ ከዓ ብቤት ምኽሪ ልምራሕ ክኸውን ኣለዎ ብቤት ምኽሪ ዝድገፍ ክኸውን ኣለዎ ብክትትልን ቁፅር እናተጠናኸረ ክኸድ ክግባእ ኣለዎ ነዚ ማእኸል ክንገብር ኣለና በቃ ጠንካራ ምምሕዳር ናይ ከተማና ናይ ወረዳና ክህል ኣለዎ ካብ ዝብል ትፅቢት ዝግበረሉ ትልሚ ክኸውን ኣለዎ ካብኡ ዝተመጣጠነ ናይ ጣብያ ቤት ምኽሪ ኣፈፃፅማ ክህል ኣለዎ ወረዳና ጠንካራ ክትከውን እንተኮይና ጠንካራ ጣብያታት ክህልዋ እንከሎ እየን ጠንካራ ጣብያታት እንተሃልየን ጠንካራ ወረዳ ይህሉ ጠንካራ ወረዳን ከተማን እንተሃልዩ ከዓ ዝዓበየት ጠንካራ መንግስቲ ዘለዋ ትግራይ ትኸውን ማለት እዩ ብዝኾነ ግን ከዚ ዘገድሰና በብናይ ባዕልና ዘሎ ጭቡጥ ኩነታት ክንሰርሕ ኣለና ማለት ኢና ካብኡ ኣብ ፍልጠት ኣብ ክእለት ኣብ ተወፋይነት ኣብ ምቅልላስ ዘሎ ክፍተት እውን ንምፅባብ ገምጊምና ኣለና ኣብቲ መጠቃለሊ ምዕራፍ ኣብዚ ዝኒኦ ሰፊሕ ኣፈላላይ እንተሃልዩ ከመይ ጌርና ነፅቦ እንታይ ክንትሕዘሉ መደብ ኣለና ስልጠና ድዩ ገምጋም ድዩ ተመክሮ ድዩ ምቅልላስ ድዩ በቃ እዚ ግን ኣንፈት ክነቕምጠሉ ክንክእል ኣለና ማለት ኢና ካብኡ ዋና ልዕሊ ኩሉ ግን ኣብቱ መበገሲ ትልሚ ኩሉ ሓበራዊ መረድዳእ ክህል ኣለዎ ኣመራርሕኡ ቀወምቲ ኮሚቴታቱ ሰብ ሞያ ቤት ፅሕፈት ሓለፍቲ ጣብያታት ሓበራዊ በቃ እዚ ናተይ ትልሚ እዩ ኣብዚ ናተይነት ፈጢርና ክንሰርሐሉ ክንክእል ኣለና ዝብል ከዓ ይካየድ እንድዩ ግን ከዚ ግን ፍሉይ ክኸውን ክኽእል ኣለዎ ምክንያቱም ዘለናዮ ምዕራፍ ዘለናዮ ኩነታት ሓደገኛ ስለዝኾነ ካብዚ ሓደገኛ ኩነታት ክንወፅእ ከዓ ናብ ትካላዊ ቁመና ናብ ትካላዊ ኣሰራርሓ እንተኣቲና እዩ እና ኣብቱ ትልሚ እዩ ከዓ ንኩሉ መሰረት ናጎይኻ ከይድካ ንዑስ ክንገምግም ተበልካ ምንም ዋጋ የብሉን ዘይተለምካዮ ትልሚ ከመይ ጌርካ ትግምግም ክትፃረፍ ተዘይኮይንካ እና ትልሚ መሰረት ክገብር ኣለዎ መምሃራይ ገምጋም ክኸውን ዝኽእል ከዓ መምሃራይ ትልሚ ተዳልዩ እንተፀኒሑ እዩ እሞ እዚኣ ንውሰዳ ካሊእ ኣብቱ ትልምና በዘይ ድምፂ ዝሳተፉ ማሕበራት ኣለዉ ፖለቲካ እምነቶም ፖለቲካዊ ጉዳዮም ብዘይ የገድስ ግን ቶም 30 ሚኢታዊ ግን እዚኦም ነቲ ቤት ምኽሪ ምጥንኻር ዓብይ ግደ ኣለዎም ናታቶም እውን ከመይ ጌርና ኢና ጥንኩር ተሳትፎ ክህልዎም ኢልና እውን ኣብቱ ትልምና ክነሳትፎም ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ድሓር ኣብዚ ከም መትከል ንጥቀመሉ እንታይ እዩ ኣብቱ ምድላው ትልምና ሓደ ተሓባቢርካ ምስራሕ የድሊ እዩ ናይ ክኢላታት ሓደ ግዜ ዋላ ኣብቶም ክኢላታት ኮ እዩ መጀመርያ እቶ መራርሓ ለቀወምቲ ኮሚቴ ይእዝዝ ቀዋም ኮሚቴ እውን ሞነቱ ቤት ፅሕፈት ይእዝዝ እቲ ቤት ፅሕፈት ከዓ ነቱ በዓል ሞያ ይእዝዝ ቶም ሰብ ሞያ እውን ነቱ ልምዓታዊ ትልሚ ጥራይ እዮም ዝድርይዎ ትልሚ ግን ኣብ መንጎ መራርሓን ኣብ መንጎ በዓል ሞያን ብሓባር ኮይንካ ዝስራሕ እዩ እንድሕር ዘይኮይኑ ናቱ በዓል ሞያ ኮይኑ ትልሚ ይልተርፍ እቲ በዓል ሞያ ለይተሳተፈሎ መራርሓ እንድሕር ዳልይዎ ናይቶም መራርሓ ጥራይ ኮይኑ ይልተርፍ እና እንታይ ክኸውን ኣለዎ ትልሚ ናው ምናልባት መበገሲ ክዳሎ ክእል እዩ ግን ተሓባቢርና ትልምና ክነዳሎ ኣለና ዝብል ካብ ገና እናሃለየ መርዳእ ክህል ኣሎ ከም መትከል ክውሰድ ኣለዎ ካብኡ ኣቐዲምና እንታይ ኢና ትፅቢት እንገብረሉ ዝግባእ ውፅኢት ልብል እውን ክንረዳድእ ኣሎ ክንክእል ኣለና
زتلمزي أدالينا نابي كنكرينا خاوي نابي إن كساقرنا يخل تتلمزولون متكل كم متكل كنوصل لنا تالي أتوم ندالوم تجبرات نتو علامة نايبيت مخر علامة في الاتيان لعلنا حق من الرقاقات حتى النت من الرقاقات تي قلت النت مصفان حتى هزم من ملاس سناي من محدار بحافشة كله مقباري بتونا هيك أدم ولا قريفنا جن تنعبيت عمدتات البهلانا سناي من محدار حتى هزم من ملاس لعلنا حق من الرقاقات حتى النت مصفان زيوم فلايتهم عبيت عمدتات البهلو كنرقاقت إنا لبل نجر زيوم كتا أساسور كل اللهم مالتهم كلهم مدواتنا توم تكباراتنا نزع لامازي كفتهم اللهم مالتهم كالي نايك أدم كنوس ديبلن تعينينا شبوت كنتات خزي أو حق أو نورمال كنتات يكون نايزلنا أو political crisis مالت أو جيزاوي منجست زلولي نانينا جيزاوي من حدار مالت كعب جيزي عنوتي نازلنا مالتهم نزي شبوت كنتات للمساسل كون الله تتلمنا نزي شبوت كنتات مسارت غيرو كدا خندالو لنازل كم متكل نصدو خالي مس بجت متأسسار كهلو الله تتلمنا تخكليو جن بجت زي حتو تجباراتون الله يوم بجت زي حتونا بعلنا تراي بمهلاونا نصرحهم صراحتون لكاتة كون الله قد زخون التجبار بجت راي خنق مت يكونن هذا حد بجت زي حتى تجباراتون أفتو تلمنا نقد فومينا جن كم تخول الله مدباتيو بجت لتقلب له بجت زي تقلب مدب له زي أمون تفلهم كم تقولهم كاو تايلو تلمنا سين نتو تكلنا مثل زملاحات كون الله تندى له تلمس لا نتو تكال تراي كونن نانا نتو بيت صحفة حلافة نتو بعلمية نتو قوام كوميتي نتو أفوق بقى مثل زملاحات تاي مثل تكال هذا جزء تايولو مسيلكم بزحات مهرات حنت هاجرسي ديمقراطية وتدا يكونتن بمتعة فلت نتو الكسب بمعكان يكونن نتو زلو حقيو نتو زلو بوليسي بمجمجامي بيت مهرناون نبعلنا لمثل كون الله ناتبو مثلي هذا يوم تايولو virtual representation يقولوا تتلم أمبيكاس بقطة تمثلي للرأي كون اللوز ولو نجار اللمو زيون مرأي كدلين نايم كاو بقى أنتوني لياندين كلهم تجبراتنا بيت مخرج كتتلن كوتر ناكير كام تحطات النت مرققات زي مالت جن سبات كاب سلطان مراد شومت مراد راي يكوني وصار يكونن الناتو تحطات النت سبات أفلتو مهابوني عبيت مخرج فلتو مهاب كلا زبال سيكتر مس بيت مخرج بو مرد الله كم زيون الله بيت مخرج هاور يتوسن إنك أفلتو مهاب متبعون حدا أكلنا يتحطات النتيو ناتو تلمنا لتحطات النت مرققات ما أخلك قبر الله كاو تتقع من النتيو أنا إحنا بمسرحنا خاصة تلعلون يركم 4 جزء قبل كاينا قومت كوميتي عودتي كايدو حركة صوهاتيو كم زي كيركم مو حزب تاير تربح يكون حزبنا تتقع ما يدي يخون الله بزي كل صراحتنا كم زي أصل إذا جبر قوام كوميتي قديات محوراوي أبتحت زلوا محوراوي تجمعات كم زي جيرو خك على الجيرو لا بزبل كنت أساس روحن كل لنا تحار كل شيء عام محل خاتاتن سقاتاتن نأمتنا هذا الأمنت تلمنا أو كتصالز تلمزي كم زي محلها كون النخلي زي سقات كون النخلي كل شيء عتايلو أبيتم أبلتومو تشاشيو خزنو صدندم ناهم سلطنا إلنا توعنا نيرنا تمالي ليت حسب مدب قاتم تاليت حسبت مدب كتقاتم كلا عطيفكا نخلت معلت النار وحدا معلتنا كايدو لنا مالتي ازي محل خاص قدنيو يكون يدو ليت رقاق بوليتيكال هيوتنا تقمتنا كهلينا منم زيزي كقاتمنا خلي سقات زيزي كقاتمنا اي زين تقاتمنا خا كم زي نقبرينا لنا ناي مئمات عقمناون كعبلو زيهم متكلات يوم مفتتل مغنى دالن كلنا كالي أو كتتلن دقفن عبيت صراحتنا أو كتتلن دقفن يو فلاي بيت صحفة مسمياتاتن حدا كتتلن دقفن نمكاد أفتو صرح ناي كتتلن دقفن ناتي يو خنول لنا كتتلن دقفن بتفطرو توفاي النتي حاتتيو زات أبيازي أكو دخيم الله خاص حانت أبياس اكلت بهالي خاطات أبيازي أتملكة كانت تلك ناتو تراي غير كموساد له
فلاي جن كم بيت صحفتن كم أفوق وين جن ناي كله ترنيفكم سلال تحزو كلن ينزم الكتاهم إننا نالتو السنة تراي كهون يقولن ناي كله كم بيت صحفت كم مرارحام توفاينت كلون نالو مواليو خطت لندقفل بلتخ على مثلا بجتن لوجيستيكس إني حطتيو نزيون تعاطفكا بجت كتركب مسرح كرلينا أي مالتي كاو مناوش تناول كتت لندقفل مستحتات النت أكله نتابع أكله دقفت وهيلكا نقوهم كوميتي دقفت وهيلكا تايلو تنتخا أزي خطت لندقفل بزيكا تحتات النت واقعيولو مرسع حقات مخليو نا أكله خميجير كالها من تيبصح خيام نابي بتصح الله نعملكا مكتتال كدليوم دحار ميلا نجوابنا يبعلنا يختتل ندقفنا له حدا مانوالون له لدالنا يون أمليس كامر أي كدليوم من باب بعلهم نوعلهم عرسم مهار مكياد دحر زيولكم كوينكم كعب سوفت كوبي كبيت كوانا كافتو أو راح يتسرع موساد بتي نوعلو ميلا نجوابنا له أو حانت أنكرت أبي أخير كا تدقفون أو حانتي قبائل ليتك أبي أخير كا تدقفون حدا عينت كخونه يخدم إن ختتل ندقفن كنكد كلنا أبو خل مدلوات نيبعلو زخال ميلا نجاوبن نادالخا كخون له كاو نبيت مخرز وهاب كتتل ندقفن لعلو خلو نتو تكالاوي عقمي كبر بمهاب كخون له كبر سكن هو لنا نبيت مخرز جبار سلازخونه خلنا عقي يقولون ناي حزب وكل الناس لازلو كبر سخما تاي تسرح لها يبال كنهانصو كندقفو لنا نمبر نبيت مخرجن لعلو خلو كم سمعن كم بيت صحفتن أبالات بيت مهر كبر خنهم يجبنا مالتي تحارت خطت لندقفن تخطات نتكلو له زنابه كون له أفتح قدامي معرف لخلنا يا خطت لندقفن أفتح خليت معرف كتدقم يبلان ناتت أناخر كوات مرت تمكرو وسينا كون له زي كتت لندقفن تعبا يسرحنا آيات خون كاوتنا خطت لنكوترن عبي يسرحنا أيو كتت لندقفن ولو قبعي بيت مخرنا كايد تلمنا يهالونا سلطناتاتنا هاب وطيتام بيت مخري كتتلن قطر المكياديا فلاي بو وردان كتمان ناوزيون تايو حوراو مرد نفتر لنا خفتو تلمي جميرنا قبر ملسي خدقاف اللونتي صبو جميركم نيركم ورداتاتكم اب قبعي بيت مخري توسنا زين توسينا للو زين ازقصل كمزي اغيركا حسكاين نعم ده حساس تتغيرن زين كمزي خمزي اغيركم ملاش حسكم من عناولكم نتفصم اكالون تووم نيركم بالخونم كم بيت صحفت كم ياو دقف اتي ناي كتتلن قطر سرحت بقبره ملس تدقفه كخون له ناي عوده سرحت تناخر له بدا حساس مرداتا بصبط طراي منم واقع يقولون باكال كنسرح لنا طرعانن مررتن مفتحون تخرتينا كنسرح لنا ذات محبرسون قدم يلو تجمامير نيريم انتنا عسب كلاستر طابياتات ناخدكا هذو الناس ساتفكا تناختتلن قطرن سرحه كايد صبويو ليجيتيمسيون ناي غوباي بيت مخرل توسنو سانتات هذا بزح غزي تزارو غوباي بيت مخري يوسن تزمل كتفصام اكال لي مفصام له ازي تعبي ناي كتتلن قطرن سرحه كون خل بغوباي التوسنه اب تحتي تكبر دلو ازي تو ليجيتيمسي يلو ملكات موزيون تخرت مهاب ام محدار هافتهم كل غزي نولو كلهم معقنينا هافتنا تاوحد هافتنا تاو ناتو حزب تتقاماي تغبر دولا الكام خغمغملو ناي وشت ناي دغن اوديترات ريبورتمون كنكاتاتلو لنا توب سيفيل محبراتن زي منغستو اكالاتنون اكال نايتو حبرتسبيوم نزيومون او كلهم مدبات ناساتفنا بزي دمصي حساباتهم ناتقبلنا زهونا رئيتون تهليون او علبات نابصحنا نزيومون لتانا قد كونلو تناي بيت مخر امام كاوصي تاونتو مرأي فصام اكال بيت مخر الهوت قوام كوميتي لو رئيتوتات كما يفصم لهم تعانتو لولنايا تناي زحلفه صقم زرأنايو دخمت كيدقم ازيون تخرت كنوللنا غباي بيت مخري تناسه تانا ملأت غباي غدايون تخرت كنولو انكللنا مالتي بدمر اتي ناي كتتلن قصر سرعتي وصيتاو بزخونه داساس كدغفلو او زيون تداساس نغبرلو نزيوم مسرت غبرلو داساسو يلقوام كوميتي داساسو يغبرنا تحتي نتا داساس الغبرل علامه تلمي نايتو تكال بزكات تمنقدي خمطلو كما غير يخفصم زبل معك انا خداللو
ተጠቃምነት ሕብረተሰብ ንምርግጋጽ እዩ ዑደት ዝገብረሎ ንቅድሚ ዝእምቱ መዐቀኒታቱን ክትሕዘሎ ጸገማት እንድሕር ሃልዮም ከመይ ጌርና ኢና ነዞም ጸገማት እዚኦም ንፈትሖም ንምንታይ እዮም ቶም ጸገማት ተፈጢሮም ቀጻልን ከይፍጠሩ እንታይ ክንገብረለና ዝብሉ ክኸውነሎም ልዕሊ ኩሉ ህልው ኩነታት ዝድህስሱ ክኾነሎም ስኢሉ ላዕላይ ክኸውን የብሉ በቃ እንታይ ጸገምና እንታይ ስለ ዝኾነ ኢና ከምዚ ኮይና ዘለና ልብል ነታ ከባቢና መሰረት ዝገበሩ ክኸውነሎ ልዕሊ ኩሉ ከዓ ሓደ ፕሮጀክት እንድሕር ሃልዩ እቲ ፕሮጀክት ተጀሚሩ ኣብ መንጎ ዘሎ ክትትል ኣብ መወዳእታ ምዕራፍ ከመይ ነይሩ እንታይ ተመክሮ ተወሲዱ ብዝብል ትኩረት ክንበለና ዝሓለፈ ግዜ እውን ለቕረብኩልኩም ነይረን ብልኾነ ክትትልን ቁፅርን መዐቀኒታትና እታወት መሰረት ዝገበሩ ክኾኑ ኣለዉ ኣፈፃፅማ ስራሕ መሰረት ዝገበሩ ክኾኑ ኣለዉ ዝመፀ ለውጢ እንታይ ለውጢ መፅኡ ኣሎ ኢሎም ክዕቀኑ ዝኽእሉ ክኾኑ ኣለዉ ዝተፈጠረ ፅልዋ ኢምፓክት እንብሎ ዝዕቅኑ ክኾኑ ኣለዉ ሎምስ ሓዱሽ ሳይንስ ስታይል ለምፅኦም ኣለዉ ፅልዋ እማ ኢምፓክት ማኔጅመንት ዝበሃልስ መፅኡ ኣሎ ትፅልዋስ መጀመርያ ትግምግሞ እሞ ናብ ድሕሪት ከይምለስስ ከመይ ጌርካ ኢኻ ትፅልዋ ተመሓድረሉ ኢሉ ሓደ ናይ ሳይንስ ግዛዕ እውን መፅኡ ኣሎ ኢምፓክት ማኔጅመንት ይብልዎ እና ትክትትልን ቁፅርን እናካይዶ ዘለና ከዚ ካብ መስከረም እንድሕር ንጅምር ኮይንና ወይ ከዓ ካብ ነሓሰ ጀሚርና ኣብ ዝቕፅል ሰነ ካበይ ናበይ ተበጊስና ኢና ታይከ ትዓንተ ወልወልኮ ማለት እዩ ትመዛዘቢ መጠቃለሊ ምዕራፍ ዘለናዮስ ናይ 2017 እንታይ ፅልዋ ፈጢርና እቲ ፅልዋ ካብ 2018 ጥንካረ ክዕቀብ ቶም ድኽመት ክፍትሑ ከመይ ጌርና ማኔጅ ንገብሮም ብዝብል መንገዲ ክኸውን ኣለዎ እዚ ንስኹም ትረድእዎ እዚኣ ተረዲእኹም ከዓ ነቲ ብታሕቲ ዘሎ ቋሚ ኮሚቴ ክንልውጦ ይግበአና ማለት እዩ ካብ እዚኣ ንእሽተይ ቆምቲ ኮሚቴ ሓለፍቲ ቤት ፅሕፈት እውን ስለ ዘለኹም መብዛሕትኹም ሓለፍቲ ቤት ፅሕፈት ሓደሽቲ እውን እናኾንኩም ስለ ዝኸድኩም ሓንተ እውን ልዒልዋ ነይሩ ፍሉይ ሓላፍነት እዩ እኒአና ከም ቤት ፅሕፈት ቤት ምኽሪ ንምንታይ እዩ ናትና ኣወዳድባ ብካሊእ ለይረአ ዝበሎ ነይሩ እዙይ ቀፃሊ መፅናዕቲ እዩ ዘልዮ ከመይ ይኹን ከመይ ሽመት ድዩ ወይስ ብሜሪት ድዩ እንታይ ይኹን ቀፃሊ እቲ መተሓበር ኮሚቴ እውን ዝሃብ ኣንፈት ኣሎ ነቲ ናይ ቤት ምኽሪ ከዚ ዝካየድ እዚ ናይ ሰሞያ መስተኻኸሊ መተዓራሪ እዩ ጠቕላላ ግን ናይ ኣወዳድባ ናይ ኣሰራርሓን ጉዳይ ግን ኣብ 2018 ክፅናዕ ዝብል ኣንፈት ተዋሂቡሎ ከም ትልምና እውን ናይ 2018 ቤት ምኽሪ ብክልል ደረጃ ይኹን ብወረዳ ደረጃ ዲቴይል ክፅናዕ ኣለዎ ቆምቲ ኮሚቴ ከመይ ይውደው ከመይ ይሽወሙ ዋላ ኣለኮ እዩ ሓደ ግዜ ናይ ቀደም ክንሓስቦ ከለና ብሱር ለኮ እዩ ሰቦንዶ ኣነ ኸዚ ኮይነ ዋላ ክሓስቦ ከለኹ ንቋሚ ኮሚቴ ኣከብትን ምክትላትን እኮ ሽመቶም ተፈፃሚ ኣካል እዩ ደረጃኦም ዝቕመጠሎም ዋላ ናይ ጥቕማ ጥቕሚ ዋላ ናይ መሃይኦም ግን እሱ ክኸውን ዶ ነይርዎ ከዚ ኮይንካ ትሓስቦ ድሓር ብመፅናዕቲ ንርኢ እዩ ግን ኣነ ከም በዓል ሞያ ተመሊስካ ንትከታተሎ ኣካል ናተይ ደረጃ ሹመተይ ደረጃ መሃያይ ደረጃ ጥቕማ ጥቕሚ ይወስነለይ ክትብሎ ከለኻ ባዕሉ ዝኽኣለ ግን እዚ ስኢልካ ብገምጋም እንተይኮነስ ቀፃሊ ዓቕሚ ብዘለዎም ሰባት እንተስ ብደገን ብስተስ ብውሽጢ ድዩ ክፅናዕ እዩና ትዋና ግን ፅቡቅ ይርድአኩም ኣሎ ንሓላፍ ቤት ፅሕፈት ናይ ቤት ምኽሪ ፍሉይ ባህሪ ስለ ዘሎ ፍሉይ ተመክሮን ዓቕምን ዘሎ ክኸውን ኢና ትፅቢት ንገብር ከምኡ ኢልና እውን ኢና ኣብቲ ቅድሚ ህዚ ፅንዒና ነርና ግን ኣብ ተግባርታ እያ ትኸውን ወይ ተንሳፊፉ ዝፀንሐ ቦታ ልሰኣነ ወይ ናብኡ ይሸምዎ በረ ንሕና ዮም ኤክስፔክት ጌርና ነበርና ኣብ ቤት ምኽሪ ዝነበረ ወይ ቋሚ ኮሚቴ ዝነበረ በቱ ናይ ቤት ምኽሪ ሞያዊ ተመክሮ ዘሎ ኤክስፐርቲስ ክእለት እውን ዘለዎ ምክንያቱም ነቲ ቋሚ ኮሚቴ ሳብ ክትትልን ቁፅርን ክድግፍ እዩ ኣብቲ እውን ክድግፍ እዩ ብዝብል እዩ ነይሩ ብልኾነ እንታይ እዩ ስኻቱም ኣብዚኣ ሓዝዋ ቀፅልኩም እውን ምእንቲ ክትረዳድኡ ማለት እዩ ሓደ ናይ ቤት ፅሕፈት ሓላፊ መደባት ናይ ቤት ምኽሪ ክዓውት እንትኮይኑ እዞም ዝስዑ ስራሕቲ ክሰርሕ ኣለዎ ሓደ ሃናፃይ ትካላዊ ኣተሓሳስባ ክዓቢ ኣለዎ በቃ እዚ ቤት ምኽሪ እዚ ክዓቢ ዝኽእል ሃናፃይ ኣተሓሳስባ ፖዚቲቭ ቲንከር ክኸውን ኣለዎ ካብ ዝምድውኒ ንግዚኡ እየ ገለ ዝብል ክኸውን የብሉን ኣብዚ ካብ ዝሃለኹ ግዜ ሃናፃይ ትካላዊ ዓቕሚ ክፈጥረለኒ ክብል ኣሎ ማለት እዩ ድሓር ናይ ቤት ፅሕፈት ቤት ምኽሪ ሓላፊ ኮይኑ ዝምደብ ስኡል ሹመት ጥራይ ናፈረመ ዝውዕል እንተይኮነስ ኤክስፐርቲስ ክእለት እውን ዓቕሙ ኢዱ ሓዊሱ ዝሰርሕ ክኸውን ኣለዎ
ፈጻ መስራሕውኒ ኢና ንብሎ ሶይሉስ ሹመኛ ኮይኑ በቃ ጥራይ በጀትና እንቀሳቀስኩ ኣይኮነ እዚ ኣይኮነን እሱውን እንዮ ሞያው ድጋፍውን ልህብ ካው ብምትሕባርን ብምውዳድን ልሰርሕ እዩ ሓደ ነቶም ክኢላታት የዋፈር የተሓባብር ካሊ ከዓ ምስቶም ኣፈጉባኤታትን ምክትላትን ብሓባር ከም ስትራቴጂክ መራሕ ኮይኑውን ናዋደደን እናተሓባበርን ይሰርሕ ማለት እዩ ካው ነቱ ዘዋፈሮ ቤት ምኽሪ በዓል ሞያ ይከታተል ይድግፍ ታይ ጎለሎ ምክንያቱም ተዋፍሮ ሰብ ክትከታተሎን ክትድግፎን ኣለካ ነቱ ቆም ኮሚቴውን ብትርፍ ግዚኦም ብፍላይ ይሰርሑ ቆምቲ ኮሚቴታት ናተራኸብካ ናላዓልካ ምብርባር እናፈጠርካ ክድግፉ ምግባር ማለት እዩ ዋድና ናይ ምክትታልን ናይ ምድግ ክንደይ ሰቦይ ሃልዮምን እዮም ክብል የብሉን ቱ ቤት ምኽሪ ቱ ኣባል ቤት ምኽሪ በዓሉስ ዳርጋ ናቱ መሓውር እዩ ክትተርፍ ከሎ ካብታ ጉባኤ ተኽኢሉ ንምንታይ ተሪፍካ ቀጻሊ ከይትተርፍ እናበለ ክከታተል ክኽእለሎ ማለት እዩ ካው ተዓባይ ነገር ከምታ ልበልናያ ብሓባር ናይ ምውፋር ባህሊ ክህልሎ ቤት ምኽሪ ኢልና ኢና ብውልቀ ዝስራሕ ነገር የለን ብሓባር ተዋዲድካቱ ቲም ስፕሪት ንብሎ ባህሊ ክህልሎ ማለት እዩ እዚኣ ከዓ መርኣያ ዝኸውን ሓላፍ ቤት ፅሕፈት እዩ ንቆምቲ ኮሚቴ እውን ከምኡ ብሓባር ነቶም ናይ ባዕሉ ስኪኢላታት እውን ምስ ኣፈ ጉባኤን ምክትል እውን ብሓደ ተረዳዲኡ ክሰርሕ ክኽእለሎ ካው መሃዛይ ምዃኑ እውን ከመይ ገይሩ ቤት ምኽሪ ክጠናኸር ዝኽእል ከመይ ጌርና ኢና ጣብያታት ነጠናኽረን ዝብል እውን መሃዛይ እውን ጥራይ ኣይኮነን ብኻልኦት ዝተምሃዘ እቶም ሰሙያ ክኸውን ይኽእል ብኻልኦት ኣብያተ ምኽሪ ተምሃዙ ነገራት እውን ንምቕባል ድልው ዝኾነ ተኽኢሉ ንባዕሉ ክምህዝ ተለይ ተኽኢሉ ግን ካልኦት ዝመሃዝዎም ውፅኢታዊ ዝኾኑ ስራሕቲ ናብቱ ትካል እናምፅአ ለውጥታት ንምቕባል ድልው ዝኾነ ክኸውን ኣሎ እዩ በቃ ንሓላፍ ቤት ፅሕፈት ዝኸውን ካው ንገምጋምን ምምሃርን ፍሉይ ጠመተ ዝህብ ናይ ቤት ምኽሪ ስራሕ ታይና ንብሎ ኢንድ ሪዛልት ኣይኮነን ናይ ቤት ምኽሪ ስራሕ እማ ቀሊል ኢሉ መስሎ ሰብ ግን ንኣተኻዮ ምስ ከድካስ ብዙሕ ስራሕቲ ኢኻ እናፈልጥካ ትኸድ ገና እንዳሃለኻቲ ኣተኻዮ ምንም ስራሕ ዘሎ ይመስለካን ባዕልኹም እውን ትፈልጥዎ ኣለኹም ኢኹም ናብ ውሽጢ ተኣቲኻ ግን ትሰርሖ ነገር ብጣዕሚ እዩ ዝኸብድ እሞ ታእያ ክትከውን ዘለዎ ንኽትመሃር ድሌት ምህላው ዓርሰ ምምሃር ድዩ ካብ ለኸድካዮ ምስ ጣብያታት ምምሃር ድዩ ነዚ እውን ድሉ ምዃን እዚ በዓልኻ ድሉ ትኾንካ ቶም ትመርሖም ክኢላታት እውን ድልዋት ይኾንሎ ማለት እዮም እና ኣብታ ላዕሊ ስራሕቲ ክፍፅመለኒ ኣብ ትልሚ ምድላው ኢደይ ክሓውሰለኒ ኣብ ክትትል እንደገፍን ጣብያታት ክዋፈረለኒ ንቆምቲ ኮሚቴ ክትትልን ቁፅርን ከካይድ ከሎ ክድግፎም ኣለኒ ምክንያት ሰብ የብሎምን ገባራት እዮም መብዛሕትኦም እንድሕንብል ኮይና ኣብዚ ኣድሓር እንታይ ክኸውን ኣሎ እንድሕር ክፍፅም ኮይኑ ሞያዊ ዓቕሙን ክዕብሎ ትንኣሰ ቱናይ ኣመራርሓ ጥበብ ናይ ቤት ምኽሪ ከመይ ጌርካ እዩ መሪሕነት ዝዓቢ ዝብል ነገር እውን ንዓበየ ሞያዊ ክእለት እውን ክህልዎ ኣሎ ማለት እዩ እዚኦም ካብ ሓላፍ ቤት ፅሕፈት ቤት ምኽሪ ትፅቢት ዝግበረሎም እዮም ማለት እዩ እንታይ ከም መትከል ኢሉ ክትሕዞም ዘለዎ ሓደ እንታይ እዩ ፀገማት ከይፍጠሩ ኣቀዲምካ ምክልኻል ናይ ባህሊ ክህልዎ ኣሎ ፀገማት ከይፍጠሩ ካሊእ ንውክልና ህዝቢ ክብሪ ክኸውን ኣሎ ከምቲ ሓንቶ ዝበልክዎ በቃ ንውክልና ህዝቢ ተወኪሉ ኣሎ ክብሪ ክወሃቦ ኣሎ ቤት ምኽሪ እከለ ብዘየገድስ ንፆታዊ ክሳዕ ብዘየገድስ ኣብ ሃፍቲ ክፍፍሎም ብዘየገድስ ደረጃ ትምህርቶም ኩሎም በቃ ህዝቢ ወኪልዎም ኣሎ ውክልና ክብሪ ክህብ ኣለዎ ፍልጠቱ ንምዕባይ ትኩረት ይውል ዝሰርሕ ክኸውን ኣለዎ ከምቲ ሓንቶ ዝበልናያ ጥበብ ሜላ ኣመራርሓ ክዓቢ ክኽእል ኣለዎ እዋኑ ዝጠልቦ ብቕዓትን ምድላዋትን ዝገብር ክኸውን ኣለዎ ከዚ ዘለና የልና እንዲና ኣብ ክራይሲስ እዋን ኢና ዘለና ነዚ እዋን ዝመጥን ድልውነት ክህልዎ ክኽእል ኣሎ ማለት እዩ ልዕሊ ኩሉ ከዓ ሕግን ስርዓትን ኣብ ምኽባር መርኣያ ኮይኑ ክፍፅም ኣለዎ ከም መትከልኩ ኣነ እኮ መርኣያ እየ ክብል ክኽእል ኣለዎ ካብኡ ተዓፃፂፍካ እውን ምምራሕ ሓደ በዓል ሞያ እንድሕር ዘየለ ኮይኑ ነቱ በዓል ሞያ ክፍተት ከይፍጠር ኣብቲ ቤት ምኽሪ እናተክእኻ ምስራሕ ተዓፃፂፍካ ኣብዚ እውን ፅቡቕ ታድስሞ ኣሎ ካሊእ ከምቲ ዝበልና ሕገ መንግስቲ ክኽበር ሕገ መንግስቲ ንምኽባር ከዓ ብልተኽኣለ መጠን ንሕገ መንግስቲ በዓል ሞያ ዋላ ይኹን እቶም ዓበይቲ መትከላት ዝበሃሉ ምፍላጥ ክኽበሩ ምግባርን እዩ እናተባበልበልናያ ተዋዲድካ ምስራሕ ጥራይ ኣይኮነን ንቅልላስ እውን ምእማን
ትትቀላለሰሉ ግን እንተስ ዲፕሎማቲክ ብዝኾነ ኣግባብ ድዩ መምሃራይ ብዝኾነ ኣግባብ ድዩ እዚኦም ከም መትከል ክጥቀመሎም ክኽእለሎ ተሓላፍ ቤት ጽሕፈት ካብቲ ከም ቤት ጽሕፈት ኣውዚለ ኣለና ንስርዓት ርክብ ዓብይ ቦታ ክንወለና አንቶ ቀሪብልና ነይሩ ኢንተርገቨርንመንታል ሪሌሽን ዝብል እውን እሱ እዩ ብዙሕ ግዜ እውን ደጋጊሞ ቀሪቡ እዩ ርክብ እንተሃልዩ ካዝቶ አንቶ ለቅርቦ ነበረ ገብረአብ ዝጊ ስርዓት እዩ በዛዕባ መንግስታዊ ስርዓት እዩ ኣንሕና ግን ርክብ ንብሎ ኣለና ኸዚ ከም ኣገባቢና ኣንሕና ከም ቤት ጽሕፈት ከም ሰሙያን ርክብና ክህል ኣሎ ርክብ ምስመን ምስ ጣብያታት ክኸውን ይኽእል ምስ ክልል ክኸውን ይኽእል ኣብ መንጎ ምስ ቆምቲ ኮሚቴ ክኸውን ይኽእል ምስ ኣፈ ጉባኤ ዘለና ርክብ ክኸውን ይኽእል ምስ መንግስታዊ ፈጸምቲ ኣካላት ክኸውን ይኽእል እና ንርክብ ዓብይ ትኹረት ክንህቦ ኣለና ከም ቤት ምኽሪ እውን ትህብዎ ኢኹም እና ሓደ ኣብ ርክብ ስርዓትና ከም ርክብ ሳይንስ እዩ ዝብል ክንኣምነሉ ኣለና ርክብ ብዝኾነ ኣካል ዝካየድ ርክብ ናይ ባዕሉ ሳይንሳዊ ኣገባብ ኣለዎ እዩ ደስ ኢልካ ትረኽቦ ደስ ኢልካ ትጸልኦ ኣይኮነን እናዚ እውን ርክብ ካብ ትልሚ ክጅምር ኣለዎ ኣብዚ ዝቕፅል ዓመት ምስ መን ኢና ንራኸብ ከመይ ክንራኸብ ኣለና ልብል ኣብ ትልምና ክነካትቶ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ካሊእ ትርክብ ንፈጥሮ ናተይነቱ ንምዕባይ ሓዚ ንኣባላት ቤት ምኽሪ ንፈጥሮ ርክብ እንታይ ክኸውን ይኽእል እዩ እቶም ኣባላት ቤት ምኽሪ ዕሽሽ ክብሉ ይኽእሉ ከምቲ ዝብልዎ ክላእ ቤት ምኽሪ በይኒ እዩ ንሕና ዓቢና ዳ ኮንናይ ክላእ ቤት ምኽሪ ፈሪሱ ዳ ኮነ ብዙሕ ነገር እዩ ዘሎ ኣብ ቤት ምኽሪ በቃ ፎልስ ኢንፎርሜሽን ብዙሕ እዩ ዝንዛሕ ነዚታት ከመይና ንገብር ርክብና ብምፍጣር ስቶም በቃ ግድን ጥራይ ጉባኤ ይኮንና ንጽበይ እና ነቶም ርክብ ዝፈጥሩ ናተይነት ኣብቲ ቤት ምኽሪ ቤት ምኽሪ እዚ እኮ ናተይ እዩ ንህዝቡ ውክልና እዩ ዝፈጥር ክኸውን ኣለዎ ርክብ ናተይነት ይፈጥር እዩ ምሕዝነት እውን ይፈጥር እዩ ካዋና ግን ንሕና እንደልያ ርክብ ግን ናተይ ቤት ምኽሪ ናተይ እዩ ብምሕዝነት እውን ኣይኮነን ካሊእ ምስ ውሽጣውን ግዳማውን ኣካላት ዘሎ ርክብ ተዋዲድካ ንምስራሕ እውን እዚኣታ ምሕዝነት ማለት እዩ ኣብቲ ናተይነት ፈጢርና ኣለና ኣብዚ ከዓ ምሕዝነት ብበጀት ክኸውን ይኽእል ብኸዝኩ ሓደ ግዜ እንታይ ንገብር ነርና ቀደም ትዝክር ትኾንኩም ፍላይ ኸዚ ኣብተን ዩኒቨርሲቲ ዘለዎን እኳ ኣክሱም ዩኒቨርሲቲ ሃልዩ ኸዚ ኣክሱም ከተማ ታሕታይ ማጨው ላዕላይ ማጨው ንዓዴር ዓዴት ገልምታት ምስቱ መቐለይ ምስቱ ኣክሱም ዩኒቨርሲቲ ርክብ ምፍጣር እንታይ እዮም ክድግፉና ዝኽእሉ እዞም ዩኒቨርሲቲ እዚኦም ትርክብና ስርዓት ብዘሎ መንገዲ ኣብ ምንታይ ኢኹም ትድግፉና ኢልካ ናይ ርክብ ስርዓትካ ዓዲግራት እውን ከምኡ ራያ እውን ከምኡ መቐለ እውን ከምኡ ኸዚ ቤት ምኽሪ ናብዚ ህይወት እዚ ምእታው ማለት እዩ ትርክብና ኸዚ ናይ ሞያ ፀገም እንተህርኣሊና እሶም ክድግፉና ይኽእሉ ኣውዚታት እውን ትኹረት መሃብ ማለት እዩ እቲ ናይ ርክብ ስርዓትና ዓብዪ ነገር ትካላዊ ቁመና ሒዝና ጠጠው ንኽንብል እዩ በቃ ቤት ምኽሪ እንታይ ክሰርሕ ኣለዎ እንታይ መልክዕ ክትሕዘ ኣሎ እንታይ ቁመና ክትሕዘ ኣሎ ኢልና ነዚ ታድስሙ ክገብር ኣሎ ቤት ምኽሪ ትካላዊ ቁመና ክህልዎ ማለት ናይ ዝኾነ ኣካል ፅግዕተኛ ክኸውን የብሉን ብሕግን ስርዓትን ብናይ ባዕሉ ወዳድባ ነሰራርሓን ዝምራሕ ክኸውን ኣሎ ማለት እዩ ነዚ ዘጠናኽር ርክብ ክኸውን ኣሎ ምስ ዝኾነ ኣካል ርክብ ክፈጥር ክእል እዩ ቤት ምኽሪ እቲ ርክቡ ግን ፅግዕተኝነት ዘተባብዕ ክኸውን የብሉን የግዳስ ነፃነቱ ለጠናኽር ዓቕሚ ዝፈጥር ክኸውን ኣሎ ማለት እዩ ካብኡ ዕላማታትን ባህግን ቤት ምኽሪ ዝተመስረተ ክኸውን ኣለዎ ትርክብ ምስ ዩኒቨርሲቲ ንገብሮ ርክብ እንታይ ክኸውን ኣለዎ ፍልጠት ናብ ምዕባይ ብመፅናዕቲ ክድግፉን ክትትልን ቁፅርን ኣብ መረዳእታ ዝተመስረተ ክኸውን ዕላማ ክንገብር ንኽእል ኢና ባህጊ ናይ ቤት ምኽሪ እንታይ እዩ ክትትልን ቁፅርን ነካየድካስ ሕቶ ህዝቢ ምላሽ ክረክብ ኣመኔታ ህዝቢ ምርካብ ማለት እዩ እና ቶም ባህግታትና ነነፅሮም ቶም ዕላማታትና ነነፅሮም ነዚ እውን ምስ መን ኮይነ ክሰርሕ ልኽእል እዚ ዕላማ እዚ ንኸፈፅም ኢልና እውን ናተኣሳሰርና ክኸውን ኣለዎ ካሊእ ግልጋሎት ወሃባ ክፍተት እንድሕር ሃልዩ ከመይ ጌርካ ክምላእ ይኽእል ኣባይ ዘለኒ ግልጋሎት ወሃባስ ከመይ ጌረ ክጠናኽሮ ዝኽእል ዝብል ክፍተትና እውን ዝምልእ ርክብ ክህልወና ኣሎ እቲ ካሊእ ፖለቲካዊ መሪሕነትና ፖለቲካዊ መሪሕነት ፍላይ ኣፈ ጉባኤን ምክትልን እቲ መተሓባበር ኮሚቴ እውን ክኸውን ይኽእል እቲ ዝኒኦ ፖለቲካዊ መሪሕነት ብተወፋይነት ኣብ ምቅልላስ ዝተመስረተ ነፃነቱ ሓልዩ ንኻልኦት እውን መርኣያ ዝኸውን ኣመራርሓ ክህልዎ ርክብ ከዚ ንኣብነት ምስ መን ኢና ንራ ምስ እከለ ወረዳ
ምስቲ ወረዳቲ ከመይ ጥንካረ ኣለዎ ኣንሕና ኸ ካብቲ ወረዳዚ ከመይ ክንመሃር ኣለና ከዛ መንጎ ኣብያተ ምኽሪ ዘለና ርክብ ልጎደለና ንኽንምልእ ፍላይ ከዓ ነቲ ፖለቲካዊ መሪሕነት ጠንካራ ክኸውን እውን ዝሕግዝ እዩ ማለት እዩ ካሊእ ርክብ ስርዓትና ፍሉይ ባህሪ ቤት ምኽሪ ተረድእ ክኸውን ኣሎ ከዚ ኣብ መንጎና ሕርሻን ኣብ መንጎና ትምህርቲ ዘሎ ትካላት ዘሎ ርክብን ኣብ መንጎ ቤት ምኽሪን ይፍለ እዩ ኣይኮነን ምስ ካልኦት እዚ ምስ ክልል እኳ ምስቲ ግዝያዊ ቤት ምኽሪ ዝህልወኩም ርክብ ዋላ ምስቲ ስሩዕ ቤት ምኽሪ ዘሎ ርክብ ውስንቲ እያ ሞያዊ ዓቕሚ ምፍጣር ትካላዊ ቁመና ትካላዊ ዓቕሚ ናይተን ኣብያተ ምኽሪ ምጥንኻሪ ይርክብ ካሊእ ምንም ርክብ የለን እና ፍሉይ ባህሪ ንብለው ኣብ መውሳነታት ናይ ቤት ምኽሪ ኢድካ ይኣቱን እና እዚ ፍሉይ ባህሪ ቤት ምኽሪ ተረድእ ክኸውን ኣሎ ትርክብና ዶኩመንቴሽን ስርዓትና እውን ለጠናኽር ክኸውን ኣሎ ከዚ ዓብዪ ፀገምና ዶኩመንቴሽን ስርዓትና ፈሪሱ እዩ በሪሱና እዩ ከዚ ንሕና ዶኩመንቴሽን ስርዓትና ነቲ መፃእ ልምረፅ ቤት ምኽሪ እውን ዓብዪ ሓገዝ እዩ እንድሕር ዶኩመንት ለየገደፍናሉ ነቲ መፃእ ቤት ምኽሪ እውን ምንም ኢና ለየንረክቦ ኣለና ለኣናስ እናረገመና ክሓልፍ እዩ ከስታይ ክኸውን ኣለዎ ንሕና ንሰርሖ ስራሕቲ ነቱ መፃእ ግዜ لتاريخ ون بزخون من قدي أب سندا أب دوكيومنتيشن سرعة دوكيومنتيشن ون أكل نايتي ركب سرعة غيرنا كنت حزل لنا مالتيو أب دوكيومنتيشن سرعة ون تمكرو نوصلنا كفتنا يقدرنا علنا تمكرو كتسألون مستي زمنا وخوناتنا تعامنا تتخيلون ناو زمنا وسرعتنا تساقرنا تزيكونا جن تمكرون لمدن أب سرعة ركبون صبوي هذا حد يوخم ورداتات مسميديا صبو ركب لكم قبائي أنت تخايدو ودياو لو من أي لوم زلو ركب جن قبائي تخايدو ينبر تقبائي خكايد كلو تنكس قاسي فيلم يرن توانا نقر تقبائي مكياد كمون صبوي مثلي قنت تخايلو بمثلن بدمتل تدقفت سرعة دوكومنتاشن مالت نايت صحف ترايك على قبائي كونن بمثلي بصحف بدمتي بخلا خلو كعكاب خلالو مالت نازي ناي سرعة ركب ناتكم ناي سمويان فلايك عاوانا ناي حلاف بيت صحفت سرح يزخون لهم نعطر حس ربي له أبكت صال عمت تخرج كتولو زقبوكم خزون تمرن مبالي بصح أو تصحفون كيدكم في التنبو بحواركم أبكت صال عمت تخرج كوهاوي إن أنا قمت حدب متكلات بيت مخرب مخبار متكل ناي بيت مخرلو علامة ناي بيت مخرلو نزو بيت مخر علامون متكلون صنع قوام حسكام صنع متكل حسكام صنع أسرار حاليكا ممرحي كالي كل جيزين نايب علينا ناي بيت مخر سرحتي مستحتات النت بمتأسسار مفتسام نخالي تراي كنا نتحتات زخنا أنا حنا ونتحتاتو إنايلنا نبعلنا مؤمن مجمرة أنا تحتات إيه نتو زمرت أني نتو زوكلن أكل بدحري خا نخالتون تحتاتو خون مقبار مالتي نخم تنفلتو وشتاو تحتاتنت مجمرا نوعلنا تحتاتنت انا نزاس رح زيام تحتات ايلنا نامن تحتاتنت كهلونا خا كالتون تحتاتو خونو نسرح مالتي ابزيا كل غزينا ندغاغما تحباي سرحناون سلالخونات مدبات غزياو بيت مخرن قومت كوميتيتاتن متغبارون دلو مخان خاص خالي نغير يكونن بوليتيكا تحساس بايكونن زواكم اخاتم خزون يلدغ مالهم زحلفون قريبه نيره كالي نغير يكونن مدبات نغيزاو بيت مخري طنكارا منغست كهلونا ايو تግራይ بسرعاتن حقن كتمرح ايو سرعات بمنغستاو غلغالوت كهلو ايو حزبنا تطقام كخون مغباري ناي وردا بيت مخري يكون منغستون حزبنا تطقام كخوني حزبنا ناي سرعات زي تطقام كخوني كاب سرعات البونت كاب ناي صطتا ناي دحنت سقات نصا كخوني ازين تخوينو بينخا كم دسيت كوينا نبري يقبلنا اتي زلنا يوان ناي كرايسس اوانيو ناي كرايسس تخوينو بغيزاوي بمسغاغري ممحدارنيو بيت مخر خانا يوعل مسغاغرنيو نازي قبول غيركا تايو تدغاغيفكا مسرح كالي بوليتيكاو متحمزق زي ولو مالتي تراي نهزبنا دليت من منغست صنع طنكارا منغست لهلونا منقد كهلونا
تدقاقفنا نسرح تزي تدقاقفنا جن تبتاتنا إنا نقري استبتنا حيل خا نبعلو يربحن نهزبه يربحن نتقرايون يربحن خازي زلنا يو حيل خا خندنا أكب كام خاد ناتبتن كام خاد صلاة نابزح كام خاد أي تقمنا أنا هون كم ناي بيت مخر أكلات كم ناي تهزبي حمامنا كم ناي تهزبي قوسلنا إلنا نوسط تخوينا هزب نابا خيط رعنا ما خميل متسل كم يجري مخفتح ندحل لين الوقت كوينا يقداس ناقددنا ندحل خال كوينو ترقم يقولون ناتفرارجنا ناتسألالنا تقاروئنا تقارو خعان كل تقرايك تحقف تقرأ يا زد اللمبر زيك خنبو ليولنا كن الدقاقة فلنا زي مالتقن بوليتيكا وتحساسوانا بزي تنكف من قد مالتي سرعات كتتلن كوترن متنخر لو معامت فلي بزبالة من قدي نهالونا تو ختتلن كوترن بهلنا سلطن بوليتيكا وبهليها لمتسكون اللو مرد أتانا يمركب عدلنا خنسفح لنا تساتفو ميدياون كنت أناخر لنا كلن ميدياتات بمعرن تقملن كلن أي نفرجن ميدياتات نفرجن بصراحة كخون اللو بشو من كخون يولن كلن معر عدلنا هبن تاصبغنا توي بيت مخري مثل تقافح نتناخر لك عخم كالي خازق نسول كبروح نفرجون الميديا يترفلنا نتو بيت مخري صبغ مثل لقرب تخوينو لدقف تخوينو ميدياتاتون نتقملن ميديا بخلت من قدي تو نحنا نصرحو طراي كتحلالف يكونن ويو ميديا عدل داي جبرنا عدل يبلنا نمبر ابل عبي عدتاتكو نتفصام اكل مجمره قدم بيت مخرل قالسوكو ميدياتاتي ناقالعا انفستيجيتيف جورناليزم زبال ناقالعا بدحري بيت مخرون كم حدا حيلي يلتقم ميديا هم زي قالعكم ولا ويبصحكم ناله نا ميديا ونتقملن توناي سيفيل محبرات تركب زلنا يون تركبنا سو غبا يطراي كون يولو امقللاسون ا بروجكت محدارا لوط نمص اب هفت محدارا بوليتيكاو مرارحا نهابلو محدارا هفتسي ناي اوديت صراح ناي فاينانس صراح غيرنا تراي نوسدو ناي دخا حزب ገንዘብ ممرح مالت عبي ناي بوليتيكا مرحناتي بجت بوليتيكا يون بجت حق تراي بجت حدا غزيس فاينانس تراي مثلنا بجت كن حق ايو بجت كن بوليتيكا ايو بوليتيكا سلالخونون يوم فيدرال لقطعنا دلو بجتنا نقنسو زخدلو نعم زي بجت ببوليتيكا غداي ناراناون بوليتيكا مرارحان هبو سويل كاترا ناي فاينانس نحساب سرحتنيا تراي غيرنا ينوسد تتوفاينتن توبوغسن አባላት ቤት መخرውን ንምዕባይ ከምቱ አንቶ ዞልክዎ ንስራሐሉ ተختتلن ቁጥጥርን ከዓ ድምር ውጽኢት ናይዚኦም ይልኸውን ኣሎ ካው ተካላው ሰራርሓ ነጠናኽሮ ተካላው ሰራርሓ ማለት ብሕግነ ሰራርሓን ምጥቃም ዘለው ወዳድባ ክፍተታት ምምላ ናይ ወዳድባ ነሰራርሓን ጸገም ተሃልይዎ ብስልጣናታት ምምላ በመጽናዕትታት ምምላ ክመሓየሹ ዘለዎም ነገራት ተሃልዮም ከምቱ ክልል تجميرون يوت جزاو بيت مخر جميرو له محاور متعرراي قصالون كتناخر مباريم توانا جن ابياتات كمتاطنو قومت كوميتيتات ابالات قومت كوميتيون كمتاطنو ازيتات بمغبار عبي سراح نصرحو لنا مالتي كاوتو حزبا وغناونتون كنعبي لنا بيت مخر تمتيناس لعل كله خمت زلو حزبنا اي كمت التواله حزبنا بقرميت غيرنا حزبنا تتقام زخون حزبنا بالتخاله متل صقوم بحد غزي ولا يفتح ግን በብዋኑ እናፈታحنا لهم كدلنا خذكو 4 5 ዓመት እዚ صقوم يتفتحن ታይዳ ይኸውን ሎ ናተዋለ ለኢለ خد صقم እና ድሕርና ተቃለስና ፈትحنا ግን ትናአሰ በእግሩን በመጠን ሆነ እናፈታحنا ይህን ከዲና ታዋና ግን ህዝባው ወገናውነት نعبي كبوليتيكا وغناون لاعلاي دحر صعرامن موياو عقم بتوفايነት ዝሰርሕ بعلمياون كلونا ولا وحدات كونوا تونت محاور تستخاهلوا ناي ገንዘብ ጥራይ ናማህያ ጥራይ ኮነን አወረዳታትን ከተማታትን ክመሓይሽ ተሓስዩ ዘሎ ሓይሊ ሰብውን ይክመሓይሽ ተሓስዩ ዘሎ ድሕር ጸዲቁ ኮይኑ ካብቱ ዘለኩም ኸዛ ሓይሊ ሰብስ ኩስኽ እዩ ሓይሊ ሰብ ምክንያቱም ዳርጋ ቤት መኽርስ بعلميا ንየው ክባህለ ይከኣል እናም ቀልጻል ግን ቱ بعلميا መብዛሕውን ሙሓድውን ዋጋ ይኮነን توانا صعرام كون الله
كل تسمويا خوينكم قدم تأمر تصرح نيركم عرب حدا حديث كافتور بعته بعلميا مسكونكم تقدم كل تسمويا أنها اللول صرحوا يبل تايسل لنا رأي وأنا تعرم مخاني أنا ذلو تركب بعلميا وانت تعرم كون اللو ليتن كأترن يلو صرح كونه اللو تسفى زقرت كونه ولن بقى بمكللاس كل نجارك في التحقيق اللي يقبل اللو مالتي حار أما تقالن تعيه توانا خزي نوصدام نتمكرونا نلمدنا عبي بوتانها عصرت خلط عامت الكاموت صار مالت نمثلات شو نتصرح نمقداف تيكونس عصرت خلط عامت صريحة انتاي غير اللخو كافتو ان احنا لصرحنا يو تقصالي زمت تايك مهار اللو تزمت ولدو دقنا ايوم غزفتا وردان كطابيانكو كالي يكونن زمت تولادي أبال بيت مختنيرو ولادو يختكو نولدو يلتكو الله مو كافتو ولدو تاي تمكرون لمدن كركب خليلنا تمكرون رخ الله فلا إذا أخلتشون عصرت شمونتن تمكروتاتنا لمدتاتنا أنت أمرلو زنورو تأجماتنا ممهرين نخونلو جزيك خونلو إيو كاو كلتشون عصرت شمونتن وشتاو عقمنا نعبي هذا خمزي يكون يتسفانا نيرو خازي تزفى مدرخ فتير ولو تفلالينا لنا كمزي خوينا ينترفن زي جزاو إيو خزون تايك خون اللهم سخاتهم عرفتهم يوم تا دوكومنت زيا كتصد لهم تسفان قبر سدد لهم أير لينا نلولو نقر ينصقو جن تحاوراوي خلي يترفكو كميدي القبر نير تمكرون مركاو كو تشاينا أوروبا أمريكا كو يخير نير خزي كامنا معلنا مو تقارو تمكرو خنمهار نوعيا مو بجد بخندي مكرات لمين موتي الكا ممصع بطعمي كم تحنتو موغسلو له محفرن منورني بزخونه تفطير له من يمكن قورين خلن ازي جن ممهارنا ايو كابزي اي هوب اتوم دقنا بزح نجر تمرت خمس وصل نفلتينا ان احنا اكو على الناس كمي جميرنا يا زابيت مخري خذ خمين نركب علينا صباح نقول نوصل نخلينا نوصلونينا نابطروتا نوصل لنا اينا جن احنا كواس بزح تمكروتات حزنا نيرنا مالتي ازي كنت تمكرو جن نتغرايس عبي عقم مخونه نير زخونه زحلف غزيو لنا ينغر له سخاتم بطعم صبو لهم اي هوب حزي نايدوا زوا بيت مخريت انكراتات كخونا خلاين سخاتم انكراتات تخوينكم بايزوي عبي صقايو صباح نغوتو نورماليزيشن تو بوليتيكانا ناو نورمال تمتيو بعلنا تمكرو ناو كالي كلل نبكالي عدم خاتي لنا بعلنا تمكرون نوصلنا نمهارو لنا تفوتو تصلا أبرز بوليتيكينيا تاتي يزولو تفلالا ينبر أبهزنا فلالا يلن أبرز من الوقت توم ناي بوليتيكا مرار حناي بيت مخري يزولو تفلالا ينبر أبرز تو أبال بيت مخري أفلالا يلو يلي أمن معن مغنياتهم خمس تفوتو بزح تمكرو بزح اكسبوجرو نيرني ناي مرأي تم بيت مخرطات قدم تحزو لولو خمي كاب انا عبي انترناشنال وركشوب نيو ديسابا يلوم كابل صوعني نابطاويا بيت مخري قومت كوميتي مسوم كوفي لخواقع بطعمي حقوس كاومي خبزوت مهار جن تي امرارحا كومزيتاتي غورلو كومو خوني نورن بزخونه زي عبي دخمت سنفنا ايو كما تقال اللي غيرنا نوصدو جن توشتاو عقمنا نعبي له خالتون جن بتمكرو تلواوطو له مالتي نامس مدارك أكلاتون نراخب بقى نصعنتنا نحلو ندو أكل خي يخري لين نحنو لكوينا كوينا تاركون فرحة حدا أبلع الخوينو تاي تقبر لخا خيب لنا نفرحنا إنا تخكل يو بزخونا ولا سمي لهم سمي تاتنا وانتنكرتا تكونوا بيت صحفة حلافي كي يخري تاينيكم خزي بيت صحفة حلافي يمسوكم بعلهم توداديركم يوم تقوتيركم ميريتيو نا بليو هاو نتو زكايد مرصاون لكايد اندحر كوينو خمتا قدم تذكروا ايهم انستيتيونال ميموري انا نقدر خازيت نبار كاداي بيت مخري سوق الى يكون نزخد تاي تذكر تخوينكم نبارات حنت دوكيمنتينا ندال نيرنا كابينا بيت بل خازو على ينوحتو خناتات حنت دوكيمنت ولا يندال جن بقى خمينا بين نيرنا زبل جن تنلبلنا عنتو رئينام
نتبيت مخر مذكرتا نايب على نسرح مالتي تبيت مخرس نايب على سرح مذكرتا أقميتو كخدلو زي عبي نجاريو بدمرجن حلفت بيت صحفت سميا عبي عقم لكم تتخيلوا تثبيت التجورلو عبي دوكمنت الدالينا نيرنا نتوم قومت كوميتي بخمزي كوماتي قالون ولا انت زي ما تقول كالي جزء بسوفت كوبي يخون بقال يخون كنسدلهم نخلينا بزخونه سلطنا مودعتا يقولون زامد لهم عراف جن بزي منفس بزي مرددا تنسرح صبغيو لوليو زلا على ما كبر الموجسن سماعتنا يغني لي